السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ معكم قناه مهدي للطبخ والجمال والنصائح. اليوم عندي لكم وصفه جديده ديال طريقه تحضير البسبوسه بالحامض وبالكوك. مقادير سهله وبسيطه وناجحه معكم من اول مره. عندنا هنايا 3 البيضات، كاس تاع الحليب، 3 الكيسان ديال السميده الرقيقه، عبار ديال العنبه، كاس ديال زيت نباتي، نص كاس ديال سكر سنيده، نص كاس تاع الكوك، 2 خمارات حمرين موزن 8 غرام بيكين باودر، وسكر فاني، نكهه سكر فاني. وهنايا مقدار حامضه مبشوره، وهنا كاس تاع الحليب صافي. والطاوه فاش غادي ندهنوها بالزبده ورشيناها بالدقيق على بركه الله. بسم الله. غناخذوا البيض، 3 البيضات بحراره المطبخ. غناخذوا قبيصه ديال الملحه، غناخذوا السكر سنيده، كنطربوا هذا السكر مع الملحه والبيض مزيان. غناخذوا داك الحامض المبشور، ما غاديش نديروا سكر سنيده بزاف حيت باقي غادي نشربوا البسبوسه باش ما تجيش حلوه بزاف. غنديروا نص كاس تاع الكوك، غنديروا كاس تاع الحليب، غنديروا 3 الكيسان ديال السميده رقيقه، نديروا كاس تاع الزيت، غنخصلوا على الخليط بحال هكا. غنزيد واحد شويه تاع الماء، السميده ما نزيدو شويه الماء. صافي. وكنضيفوا الخمارات بهذه الطريقه. والنكهه ديال الفاني. هانتوما كتشوفوا بلا الخميره كتفاعل مع الخليط بهذه الطريقه صافي. ومباشره كنجيبوا الطاوه
كنوضعوا فيها الخليط بحال هكا. كنسخنوا الفران على درجه الحراره 180. كنشعلوه هي اللي كنطفيو، كنخليوه من التحت حتى كتطلع البسبوسه مزيان صافي. ومن بعد كنشعلوها باش تتحمر كلها. كنوزعوا العجين على الطاوه بحال هكا. صافي كنوزعوا بهذه الطريقه صافي. ومن الطيب غنتلاقاو. انا رجعت لكم البنات من بعد ما طبت البسبوسه ديالتنا. هاني قسمتها على هذا الشكل عمودي بالسكين. كنشدو كنقسمو على هذا الشكل بحال هكا، بحال هاد الطريقه. كنوضعوا خطوط متساويه بحال هكا، وكنرجعوا نقسموا بنفس الطريقه هكا باش يجيونا على شكل مربعات بحال هكا، بحال هكا حتى كنشكلوا بحال هكا. كنشكلوا مربعات هذا الشكل. البسبوسه دابا راه بردات، خليتها بردات باش ندير السيرو سخون ونسقيه بها. الا كانت البسبوسه سخونه خاصكم تكونوا السيرو وجدتوه قبل من البسبوسه باش ما يكونوش سخان بزاف. يا اما البسبوسه تكون سخونه ولا السيرو اللي يكون سخون. دابا انا ملي خليتها تبردات صافي. ودابا هي اللي غندير السيرو باش غنسقيها صافي. انا قطعتها على هذا الشكل. كتجي بحال هكا قطعتها هكا على شكل مربعات صافي. بالنسبه للسيرو كنحتاجو كاس ديال الماء ونص، كاس تاع الماء ونص ديال كاس ونص تاع العنبه ديال الماء، وكاس تاع سكر سنيده، وهذيك الحامضه اللي حكينا القشور ديالها ودرنا بها البسبوسه غنشدوها نقطعوها. غنوضعوها في الكاسرونه بحال هذا الشكل، وكنوضعوا عليها سكر سنيده كاس، وكاس ونص تاع الماء صافي. وكنوضعوها مباشره فوق النار بحال هاد الطريقه صافي. كنخليوها تتغلى على خاطرها، كتغلى كتغلى كتغلى. ها هو البنات السيرو ديالنا وجد. كنصفيوه من هذاك الحامض على هذا الشكل، كنصفيوه في الصفايه وكنوضعوا هذاك السيرو هكا فوق البسبوسه. كنشربوها به بحال هكا. نحاولوا ما امكن باش يشرب مزيان. تنديروا حتى الجوانب بحال هكا. كنخويو عليها وهو سخون لان البسبوسه بردات بحال هكا. كتشربوا كامل. من بعد ما شرب هذاك السيرو، شربت البسبوسه هذاك السيرو، كناخذو هنا الكونفيتور ديال المشماش هذاك ديال الحلوى، وهنايا قشور الحامض، وهنا الكوك صافي. وشويته باش غادي ندهنوا البسبوسه. كناخذوا الكونفيتور كندهنوا البسبوسه بهذه الطريقه بهذاك الكونفيتور الجاري، ماشي هذاك اللي كيكون ماشي ديال الماكله، ديال الحلويات. كناخذوا الكوك كنوزعوه بهذه الطريقه
كنديرو حتى دوك الجوانب. صافي وكناخذوا الحامض، القشور تاع الحامض كنوزعوهم حتى هما بحال هاد الطريقه. صافي هو هكا. انا رجعت لكم البنات من بعد ما وزعت هذيك البسبوسه، حطيتها على هذا الشكل، درت الكويغطات هاد الصغار هادو زرقين، درتهم فيها وحطيتها بهذا الشكل في الطبسيل. وشديت هاد الكويغطات الكبار قطعتهم من النص ودرتهم على هذا الشكل. هانتوما كتشوفوا كتجيب كميه وافره. هانتوما حطيت منها 2 طبيصلات، هانتوما كتشوفوا بهذا الشكل. وباقه يعني هاد البسبوسه غادي تكفاكم الضياف واخا يكونوا كتار، وصالحه حتى لي بوفي بالنسبه للناس اللي عندهم مناسبات، عيد ميلادات ولا شي مناسبه. راه كتجي زوينه في المذاق وسهله في التحضير، وفي نفس الوقت اقتصاديه، وراه غادي تكفى لكم الضياف ديالكم. شكرا على المتابعه، والى اللقاء في فيديو قادم. كنتمنى ان هذه البسبوسه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بلي لايك والاشتراك وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. شكرا للمتابعه.